حيت الزوجة المثالية عند الرجل المغربي هي مو. L'analyse elle est simple. عطيتينا la recette. لا، واش l'analyse elle est اذا الزوجة المثالية عند الرجل المغربي واش مو كتبقى جالسة في القهاوي حتى 9 الليل؟ لا، ما يمكنش. واش مو كتبقى خدامه حتى 10 الليل في البيرو؟ لا. واش مو كتشد l'autoroute مع صحاباتها ويمشيو يسافروا لمراكش؟ لا. وجلسي الارض، هادشي اللي كاين. Donc واش مو كتصوب له الشهيوات؟ ايوا. واش مو كتصوب الحريره بيديها؟ ايوا. واش مو شهر قبل رمضان وهي كتشبك وتصاوب؟ نعم. واش مو كتحدد وتخمل نعم. وهادشي اللي كاين. Donc كيلبسوا الماسك ديال الزوجة المثاليه، ياك، وكيخرجوا وتبارك الله عليهم كيقضيو الغرض، ياك، وكيتزوجوا من بعد اراك الاصطدام، راك الكوارث. ان المراة هي عدوه المراة، والاكبر عدو للمراة هو هن بنات جنسها. لا اختي، هادشي انا كيجيني اشاعات، وانا قلت لك كنامن ب la sororité. بالعكس، انا كنامن بان المراة قوة للمراة، هذا معتقد عندي غنخليوه de côté. وانا بالنسبة لي الناس ارواح وقلوب، كل واحد وشنو عنده في قلبه. راه الا تلاقيتي بناس خفيفي الظل، قلبهم زوين، قلبهم بيض، الروح ديالهم نقية وطاهره وزوينه، راه غادي تكون بيناتكم une interaction، واحد التفاعل زوين. وكما كاين هاد الناس، كاين ناس اخرين اللي قلبهم كحل مغلف من الداخل، هادوك خصك تحضي منهم. Donc l'analyse، التحليل ما يمكنناش نديروه بالجنس، مراة ولا راجل، الناس طوب وحجر. اذا الغيرة بالنسبة لك؟ انا بالنسبة لي ça n'existe pas. هي مجرد يعني تهمه. تهمه. كنلصقوها ربما في المراة، انها هي اللي كتحفر اكثر، انها هي اللي كتغير اكثر، stéréotype، اشاعة، بحال بزاف ديال الاشاعات، بحال المراة محساده والمراة مغياره والمراة ما كتبغيش الخير للمراة. اذا.